كل صنف مانجا ربنا خلقه ممكن يديك انتاجيه عاليه جدا او منخفضه جدا لو انت غيرت الاصل اللي بتتابع. طيب طبعا انا مش هقدر اقول لكم كل النتائج اللي هم طلعوها من ال 64 صنف 64 نص، لكن هديك نبذه عن بعض النتائج. في كلمه او اصل اسمه بي بي حرف بي كو بي. هذا الاصل لما ضغط عليه الانسان برايت اداني انتاجيه 181 كيلو للشجره انتاج 4 سنين مجمعين مع بعض. طيب خلينا نبص في القائمه. في عندنا اصل اسمه شمبراكان. هذا الاصل اداني 36 كيلو في ال4 سنين لنفس الصنف الكيسينو برايت. طيب لو حسبنا 36 ل 181 نفس الميه نفس التسميد نفس الرش نفس المعاملات نفس المزرعه، الانتاج تضاعف من 3.5 ل 4 أضعاف. يعني انا لو عندي صنف مصري هندي او عويس او فونس بيديني 2 طن، انا ممكن اوصل بيه 8 او 10 طن من غير ما اصرف ولا قرش زياده. لو انا عملت ابحاث واشتغلت وعرفت ايه الاصل اللي عندي اللي يديني هذه الانتاجيه، فحد بيعمل كده لا، بس الكلام ده لازم يتغير. مراكز البحوث لازم تشتغل لو عايزين نطور الاصناف المصريه ونحط الفكره تاني في الامور ونفرض اصنافنا على السوق المحلي بقوه والتصدير للدول العربيه اللي بتحب الاصناف بتاعتنا اللي ما عادش موجوده بكثافه واخشى انها تختفي ويحل محلها الاصناف الاجنبيه، يبقى لازم مراكز البحوث تشتغل كلنا. لما ازرع الفونس ازرعه على اصل ايه؟ لما ازرع زبده اشتغل على اصل دي عشان اخد عائد انتاجيه، لكن ما ينفعش ان انا بزرع على اصول بلد. طب خليني زرعت على السكان، طب مين اللي قال ان السكان هيديني عائد انتاجيه مع الفونس؟ ما يمكن يديني عائد انتاجيه مع الهندي وما يدينيش مع الفونس. ممكن ازرع زبديه ويبقى عندي 3 طن في الفدان، لكن ممكن حد في مركز البحوث يعمل قرار يقول لي لا انت لو ضغطت على هذه اديك مثال الانتاجيه
64 كيلو جرب على صنف اسمه بيكو اداني 39 كيلو. يعني ده من الحاجات المتدنيه جدا. في حاجه اسمها ووتر تانك، لا اصل اداني في حدود 158 كيلو. الارقام دي بدأ من 81 في صف الغرب اصل الصوتي مدينه حوالي 105 او 106 كيلو. طيب يعني الست مبرر مفيش عليها تاريخ، يعني ما تزرعوش. لا ليه؟ التجربة دي تجربة عشوائية. التجربة دي اتعملت ان هو الاول زرع 64 اصل ووحد الصنف خط صوت واخذ قياسات مش هي بس كمية الانتاج، لا التجربة قالت حاجة، قالت ان مش بالضرورة الشجرة تكون كبيرة في الحجم عشان تاخد محصول عالي. في بعض الاصول ادت الحجم الصغير محدود النمو وادت نفس الانتاجية بتاعت اصل تاني للحجم الكبير. يعني ممكن اصل خدت السن وطلع 6 متر فوق مثلا يبتدي 10 طن، الجذر اللي جنبه اداني حجم اصغر لكن اداني 10 طن، اداني مثلا ارتفاع 2 متر ونص. طب يفرق في ايه؟ يفرق في حاجه ان انا ممكن ما ازرعش الاصل اللي هو فيه اللي بيديني 81 لانه بيديني حجم مجموع
لا مشاكل زي ما اتكلمت كده ولا اصول. احنا كلنا بنزرع دلوقتي يقول لك اصل السكري. انا من المتحمسين لاصل السكري ونتيجه التوفيق اصل السكري هنا في معرض الصحراء من سنه 2003 ونجحنا ان احنا ننشره في مصر. هو كان موجود بس احنا نشرنا الفكر اللي لازم نغير السكري. بدأ بعد كده السفينة شوية يظهر، بدأ بعد كده الكوميرا. لكن مين اللي قال إن السكري مع الجيل بنعمل إنتاجية؟ ممكن يكون بيديني إنتاجية كويسة، لكن لو غيرت التصنيعات على حاجة تانية أنا ممكن أبدأ في الإنتاجية تزيد 30 40 50 ممكن 100%. فيبقى هنا احنا محتاجين ابحاث تقول ان مركز العقيد ازرعه على اصل ايه، ولما ازرع كنز ازرعه على اصل مش بالضروره ما يبقاش بقى كنز واحد وشغال عليه كله. وبعدين الناس بتشتكي يبقى لك الكنيسة برضه مصر ما بتنتجش كويس. طب ما بتنتجش كويس ليه؟ هو انت ضعفت على الاصل مناسب ولا لا؟ يعني انا عندي كنيسة على السكري الثاني انتاجية اعلى بكثير من الكنيسة على الزيت. يعني ممكن تاخد رجل بعض الفتاة أول سنة بشرية على السكري، بس هل هو ده آخر الأحلام؟ لا. مين الكلام ده محتاج وقت، مساحة كبيرة ومحتاج عمر طويل شوية وسنين طويلة، بس هنوصل لحاجة حتى لو احنا ما حققناهاش هنسيبها للي بعدنا. لكن عشان نفضل شغالين زي ما احنا نقطع في الأصناف المصري ونغير ونشتغل حتى الأصناف الأجنبي وما بناخدش الإنتاجيات اللي هي يقول لك جنوب أفريقيا بتجيب كذا. طب وأنت اشتغلت زي حتى يسأل يقول لك ما ينفع أصلا يا جماعة هم أصناف مانجا كانت الشرط فيها حاجة واحدة إنك تكون عند الأجانب ما ينفعش يشتغل 64 مصر منهم حاجات وحدة الجنين هيقدر يمسكها ازاي؟ يعرف يجيب الصنف ده ككتكوت ازاي؟ هو اشتغل على 64 مصر كلهم فيهم تعدد الأجانب، اشتغل على 60 شوية ما قدرش يتجه عليه، قدر يتجه وسط، اشتغل على الصبي بتاع ساوث أفريقيا كان بيجيب 84 كيلو الشبكة الأساسية. ومعلش اللي فاتح هو اللي في الجرار عشان نركز في الكلمتين دول، عشان أنا شايف إن الكلمتين دول اللي
وتجاوز في عدد الصناعات إلى حد كبير بعد ما خلصت التصوير. كل الدول ما بدأتش تتفاوت لا في الأحجام ولا في أعداد الصناعات ولا في أي حاجة غير المصروف. طيب إيه الحاجة الوحيدة اللي هم بيعملوها وما بنعملهاش؟ الجذور. يعني إحنا لو عملنا الجذور زيهم وعملنا زيهم ممكن أحسن. الفيديو اللي بعد ده صف جديد ده مطبوع على صبري هنقرا الصبر. شايفين الذكاء عامل ازاي؟ مطعوم عليه اصل موجود في الصبر الصبر اس تي تي ار. لما نحط الاصول استخدام هناك لكن ده مش معناه ان احنا طبعا عندهم تجارب واشتغلوا برضه. كل المراكز الابحاث في كل الدول بتشتغل على اول نوع اصل يديهم اعلى انتاجيه موجوده. انا بتصور مش يعني الوقت مش دايما المزرعه فيها حوالي 35 طن كيف الفتات. الشجر بالضبط بالكامل. مفيش أورجانيك، مفيش عقود عليها خرسانات ومفيش حبتين السنابل، مفيش عقود لسه الزرع، مفيش عقود عليه مواد فطرية وما جابش حاجة السنابل. المزارع كانت كاملة الإنتاج. مش معقول الحكاية عشان يبقى معقول بطريقة مختلفة عن الجديد. كل دول العالم أول ما بيبشر يتطور يعني هنا الراحة بقى 35 طن فتات.
تقريبا أنا كده فاضل 4 دقايق. أي حد عايز سؤال تحت أمره.
ممكن 10 تدريبات تاني هذه الدراسية لو كان منها مزرعة يعني مصاب هتلاقي كل شهر السليم اللي جنب المنطقة دي بدأ يصاب والموضوع دوت دلوقتي بقى في بعض المركبات بتشتغل على هذا النمط ما عادش خلاص يعني الموضوع بس والله حاجة الأبحاث ممكن تقول إن في بعض الجذور ممكن تبقى قوية تقدر إن هي تمنع الفطر الهرموني أو إن هي بتدي قوة لجهاز المناعة فيقدر يتقاوم أو إن هي يعني الموضوع عايز بحث كتير جدا. أنا بتهيألي ممكن يبقى في أنواع من الجذور لأقل هذه الجو الحار الموضة السنة دي المحاضرة اللي هنتكلم فيها بعد نص ساعة هنتكلم بالتفصيل تأثير درجات الحرارة والرياح على المحصول وإزاي ممكن نتلافى هذه الأشياء. اتفضل. اتفضل. لا حتى